شلون يعني انطرد؟ ليش؟ يعني شنو ليش انطرد؟ هالقد ما انصبت علي تعلم من عندك، وقاعد ينصب علينا همين الافندي. مسوي المكتب غسل وتشحيم سيارات بالليل تاريها، وبدون ما نعرف قاعد يغسل سيارات هنا. والله خوش فكرة هذه، ليش ما جت على بالي من قبل؟ سنان. العفو استاذ محمد. عمي عن اذنك اني اروح للحديقة شوية وارجع. ترن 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 رن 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 رن. مرحبا. اهلا وسهلا عمو، خير؟ بنتي، انت انقذتي فلوسي من الحرامي، واني جبت لك هاي البقلاوه هديه. بالعافية. اشكرك، ليش تعبت نفسك؟ بابا حرامي ايش؟ فلوس ايش؟ دحكي لنا بنتي. ما عمو نوري، انا هسه احكي لك. نعم اخويا سنان. علي كفال لك، علي كفال مهندس شاي. مرة وحدة بحياتك اشتغل لك فد شي بالسر ما تنكشف حتى. لك ترى عمو نوري طردك من الشغل علي كفال. اخويا سنان، انت خابرتني حتى تقشمر علي؟ لا علاوي يا معود، شنو اتشاقى وياك؟ اني خابرتك حتى اواسيك، خابرتك حتى اساعدك علي كفال. اشكرك هواية من كل قلبي، ما تقصر والله، كل زين تشجعني وتساندني، بحيث هسه اقوم اشد براسي حبل واذب نفسي من الجسر. شوف علي كفال، باوع، ترى ورا كل شر اكو خير. همزين طردك عمي نوري، ولا ما كنت تفوت بالتجارة. ايه بس اخويا سنان، اني اصلا ما فتت بالتجارة. اي صحيح بعدك ما صرت تاجر، بس هذا مو معناه انه انت ما راح تصير تاجر بعدين. اذا لقيت لك شوية فلوس هسه قبل راح تفوت بالتجارة، واني راح اساعدك حتى تفوت بجروب مال زناقين علي كفال. اخويا سر والتجارة قدامك. بس اخويا سنان، اني من تزوجت انطيت كل فلوسي على المهر، هسه منين اجيب فلوس؟ لك شوف علاوي، انت عمتك اديبه وخالتك صفيه اثنينهن غشيمات وقلبهم طيب، دروح اقرا لهم شوية اليتيمة وبشي لهم راح تاخذونهم فلوس يا علاوي. اويلي صح كلامك والله اخويا، راح اسوي هيك لعد. علي كمال، انت ايش عندك بالبيت بهالساعه؟ اويلي لا تسالين والله عم اديبه، عمي نوري طردني من الشغل. شنو؟ يا عمو نوري طردك من الشغل؟ يعني هسه انت بلا شغل علي كمال؟ اي والله. سود علي، نعماني اصلا ما كان يحب هالمصخم، وهسه صار بلا شغل، بعد ما يفوت على البيت ابد. تراني قلت لكم. اوقفي اختي. اي نسيبي، ايش صار؟ ليش طردك عمك نوري من الشغل؟ غار من مواهبي التجارية، اني كنت اغسل سيارات هناك، شافني اطلع فلوس زينة طردني من الشغل. يعني انت غسلت السيارات بمي المكتب علي كمال؟ ما صدق، انت شلون تستخدم مي المكتب؟ يلا بعد صار اللي صار. ايه علي كمال، انت باقرب وقت لازم تلقي شغل، والا ترى نسيبي نعمان راح يطردك من البيت هم والله، ويخليك مثل الزبل قدام اما الباب. اديبه، اني لو يصير عندي شوية فلوس كنت افوت بالتجارة، لان بالتجارة اكو فلوس زينة. اقول انت تقدرين تنطيني شوية فلوس؟ نسيبي اني ما عندي فلوس. صفيه، انت عندك فلوس؟ لا اني ما عندي فلوس، بس نعمان منطيني فلوس فحم، وهاي ما اقدر انطيها ابد. اويلي خالة صفية، انت انطيني هالفلوس، اني باسبوع راح اجيب لك لوري فحم مو بسقونية، صدقيني والله، واني واثق من كلامي. اي والله يشتري رجلي يشتري. اي والله انطي صفية، والله اني واثقة نسيبي من يريد شي يسوي. ما اقدر انطي، نعمان راح يذبحني والله. باعي صفية، انت تعطيها الفلوس نسيبي، واني اتكفل بنسيبي، اذا هو ما قدر يرجعهم والله وبالله اني اسوي كل شيء حتى ارجع فلوسك. تعال شو. ان شاء الله ايدك ما تشوف غير الفلوس خالة. سنان، لك سنان. جيت عمو. نعم. لك شنو هاي؟ دعامية. دعامية؟ لا والله انا عبالي السيرن. صدق؟ شنو ناصب علي؟ انا ما اعرف هاي دعامية. لك هاي شنو هاي؟ الله، دعامية، دعاميتي، دعميها، ضاربين دعاميتي، والله ما شفتها. سنان، مرة لخ يصير هيجي شيء راح اطردك منه، افتهمت؟ لو اعيد. اوعدك بعد ما يصير هيجي شيء، اصلا اذا صار هيجي شيء انا اطرد نفسي من كيفي. اخويا نوري، خلينا نلغي اجازة سنان ونخليه يروح يمتحن مرت اللخ ويطلع اجازة جديدة، شو تقول ها؟ شوف هذا ابو حلق، انت بمكان ما تحكي على سياقتي تحكي على سياقتك، انت يمي طفل، انت ايش جابك علي يا حج نعمان؟ والله ما تذكرني بعيد ميلادك ايش وقت حتى قعدك بحضني من السوق. نعم علي كفال. علي كفال منو؟ علي كمال. صار علي كفال، جايك علي كفال. تمام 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 حبيبي. عمي عن اذنك انا طالع بشغله. فوت اخوي. السلام عليكم اخوان. عليكم السلام. انا ادور على حميد، هو هنا؟ منو انت خالي؟ ليش تدور على حميد؟ حميد قرايبنا بالقرية، جبت له سلام منك، سمعت تشتغل هنا. متوهم انت اخويا. حميد بعد ما يشتغل يمنا. كان يشتغل هنا بس بطل وطلع منا. زين تعرف وين يشتغل هسه؟ ما نعرف لان احنا متعاركين وياه. يلا هسه انت تطير منا وبعد لا تشوفنا وجهك. يلا يلا. زين اغاتي، مع السلامة. حميد. شاهين. لك دقيقة اوقفوا. شو لك؟ تعال لك. هو لي والله راح يقتل الحميد. محمد خابر الشرطة بسرعة. ايه هسه خابر. يلا. حميد اوقف، ما تقدر تنهزم. شاهين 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 شاهين، اتحمل، راح اخذك على المستشفى. شاهين. خير عمي دريد. ها دريد صار؟ لحقتهم بس ما قدرت اوصلهم اخوي نوري. تفضلوا تاكسي لمان وياكم. الو عمو نوري، انا حميد، عدو اندعم راح يموت، ساعدوني. لك شنو عدوك دا يموت؟ حميد ضرب العدوه؟ مستحيل. حميد عين عليه، خاف انت ضربت الولد.